Donc الا راك حاب تجي كندا وراهي تلفت لك ولا راك جاي وما على بالكش بزاف les informations، تبع هاد la vidéo حتى الاخر وراح تستفاد. Let's go. Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien, j'espère que كاع راكم ملاح وكاع راكم تجوزوا des moments magnifiques. انا هدا وين خرجت من la résidence، راهي 9:10 تاع الليل. اليوم j'ai décidé peu importe الحال واش يكون نخرج ونفيلمي لكم هاد la vidéo. Heureusement il fait un peu bon، ما كاش البرد بزاف. كيما على بالكم راني كل يوم stage من الصباح من 8 تاع الصباح ل 4 تاع العشيه، donc vraiment مانيش نلقى الوقت باش نفيلمي لكم. Donc قلت pourquoi pas on va faire une petite marche ensemble هنا في صورال. عندنا شحال ما شفناش صورال تراسي، نوريها لكم في اللي دايرة، ومنها نريبوندي لكم على كاع les questions تاعكم، parce que j'ai repéré les questions اللي راهم يتعاودوا بزاف عندي في انستغرام اللي راكم تسقسوهم لي، نريبوندي لكم كاع عليهم. Donc الا راك حاب تجي كندا وراهي تلفت لك ولا راك جاي وما على بالكش بزاف les informations، تبع هاد la vidéo حتى الاخر وراح تستفاد. Let's go. Question هادي تعاود بزاف، يا كريمو كي يكون عندي visa visiteur est-ce que نقدر نجي لكندا وندير permis d'études ولا ندير permis de travail؟ Pour le moment la loi باش دير permis travail تبدلو من visa visiteur زادوا لها عام، donc elle est valide حتى الاوت 2023. Deuxième des choses، كي تكون عندك visiteur وتحب دير permis travail ولا permis d'études، c'est la même procédure، demander admission يعطوك admission، demander CAQ يعطوك CAQ، و demander le permis d'études ولا le permis de travail ديالك كي تكون هنا في كندا بال visa visiteur تاعك. Donc c'est tout à fait possible هاد العفسة. Deuxième question اللي تعاود بزاف، يقولوا لي كريمو لو كان واحد ماشي خدام est-ce que كي demander visa touristique يعطوا له l'équipe، surtout مع les parents كيما راهم يقولوا، الا انت ما راكش خدام ولا ما راكش تقرا ولا au moins ادفع visa touristique مع les parents ودير لهم lettre explicative شابه، تما كيما نقولوا حنا un plan de voyage اللي يكون شباب باش تقنعهم باللي كنت راك جاي حواس كذا مع les parents تاعك. Mais هي de préférence شغل l'idéal c'est تبين لهم la situation تاعك في البلاد اللي راك فيها نتايا، que ce soit étudiant ولا travailleur، هكذا باش يكونوا à l'aise هما تانيك في le traitement de dossier ديالك. Question واحدة اخرى قال لي كريمو كيفاش ندير باش نلقى دار meublée، parce que la majorité تاع الديور اللي راني نلقاهم ماشي meublée. L'équipe il suffit برك تحوسوا مليح عندما ما كان، parce que ديور meublées تلقاو كاين بزاف، لازم برك تحوسوا مليح sur Kijiji ولا sur Marketplace كيما قلت لكم، ولا هي اللي تلقاوهم meublées الكثر c'est des résidences pour les étudiants. بصح تقول لي يا كريم كيفاش راني راح ندير انايا bail de location وانا في l'Algérie ما لقيتش، كاين بزاف عباد راهم يقولوا لي هكذا. Eh ben نقول لك باللي كاين زوج عفايس. الاولى soit تبدا تكونتاكتي الناس تقول لهم بلي voilà انا je suis un étudiant étranger راني جاي راني خصني bail de location est-ce que تكري لي وانا مازال ما جيتش، كاين اللي يقبلوا. ولا la chose la plus facile ولا plus كيما نقولوا حنايا accessible، c'est que تشوف عباد راهم كاريين déjà، قال زعما تشوف واحد ولا زوج راهم دايرين déjà un bail de location، تكونتاكتيهم واش يديروا، يهضروا لك مع ال propriétaire يدخل اسمك في ال bail de location، هكذا انت مازال même pas ما جيتش لهنا ويكون عندك bail de location وتقدر تجيبه. هذه هي c'est une question اللي تتعاود بالبزاف، يا كريمو وين نخير est-ce que résidence universitaire ولا colocation ولا نكري برا ولا peu importe. L'équipe انا pour moi هي هاد la question ça dépend de انت ولا انت اللي راكم تشوفوا فيه، ça dépend انت، ça dépend situation financière ديالك، ça dépend كيما نقولوا حنايا les perspectives تاعك، ça dépend انت كيفاش تعيش، راك شايف، ça dépend de بزاف les paramètres. شغل قبل ما ديسيديو هاد la décision لازم تخموا لها من كاع les côtés. Mais لو كان تسقسيني انا ليا نقول لك خطيك من colocation، اسكن وحدك، شوف résidence تاع les étudiants c'est le meilleur endroit باش تبدا ياماتك الاولين في كندا. علاش؟ تلقاه meublé كلش كاين، تشري غير شوية ماعن والخطه تاع الفراش، هذا ما كان، à part ça تلقى كلش لداخل. Mais ما تخافوش من ال colocation l'équipe، نقول لك علاش، parce que peu importe العباد اللي تعيش معاهم لازم برك ديروا des règles à suivre à ne pas dépasser. قال voilà هذيك هاي اللي كيفاش تكون، هاد العفسة هاي اللي كيفاش تكون، هاد العفسة هاي اللي كيفاش تكون، متفاهمين هكذا باش ما يكون حتى مشكل. من الاول تبينوا كلش، تبينوا كل واحد و la tâche تاعو، هكذا ما حيكون عندكم aucun problème في الايامات اللي راح يجوا. هذا قال لي يا كريمو احكي لنا على مشكل دراهم كيفاش. مشكل دراهم problème كبير l'équipe، ها même l'essence راهو 1 دولار 78، دراهم مشكل كبير خو، الدراهم هما المشكل الكبير. عندك راني نقصر l'équipe concernant دراهم c'est pas un problème وماشي كاع مشكل، خاطر هاي ليك la vidéo اللي تكسبليكي لكم كلش étape par étape، وين تقسم دراهمك، شحال لازم لك دراهم، وشحال تجيب معاك دراهم لهنا لكندا. شوفوها مليح la vidéo هذه. هاد la question قالت لي: يا كريمو، اعطينا شوية espoir، est-ce que طفله وحدها في كندا تقدر تطم دراهم وتخدم لقرايتها؟ نقدر نقول لك باللي هنا في كندا ما كاش différence كبيرة في الخدمة وكيفاش تطم دراهم بين طفل وطفله، parce que بزاف خدمات يقدروا يخدموهم les deux. par exemple agent de sécurité عند Garda. تقول لي كيفاش انا طفله نخدم agent sécurité؟ oui تقدري، وكاين بزاف بنات يخدموها، même في l'hôpital وين راني كاين بنات يخدموها، donc ما فيها aucun problème. بالعكس، تقدري تلقاي روحك à l'aise وتطمي دراهم و قريب تحت، و même في الخدمة ما راح يكون عندك حتى problème، vraiment حيكون عندك problème، mais لازم برك تكوني sérieuse. كيما هو يكون sérieux، لازم طفله تكون تانيك sérieuse. ما تقولكش انا طفله هاد الخدمة ما نخدمهاش. لازم ما تكونيش تشرطي، لازم الخدمة اللي تجي تخدميها، mais في les normes bien sûr. mais وشنو، ما تخموش كاع، تقدروا تخدموا، ما يكون عندكم حتى problème في الخدمه. انا في l'hôpital وين راني تلقاي طفله بالحجاب تخدم infirmière، ماشي كاع problème. تسمى الخدمة للطفله ما كان حتى مشكل. انا pour moi هاد la question تاني تتعاود بزاف: يا كريمو، est-ce que لازم نفريو service national قبل ما نجيو؟ l'équipe، انا قبل ما نجي ال sursis تاعي كان عنده واحد العامين هكذاك ملي كملت ولا عام ونص، وطلعت وما كان عندي aucun problème. كي لحقت لهنا درت كيما نقولوا حنا la carte consulaire، وحطيت لهم sursis تاعي الميت، ودرت la demande باش نرونوفلي sursis، وهما يرونوفليوها لك منا من كندا في ال consulat، donc ما راح يكون عندك حتى problème تاع ال sursis. How old are you؟ في عمري 24 سنة l'équipe، وراح ندير 25 le 4 avril prochain، donc بقى لكم واحد 16 18 يوم حتى ل 19 يوم على l'anniversaire ديالي. le 4 افريل راح ندير 25. هنا في صورة عندنا سينما، تقول ما عندناش سينما ولا هاي لك سينما تاع صورة راسي خويا، عندنا سينما، تجي تشوف les films تاع، مرحبا بكم. ولا غير c'est vraiment très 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 belle ville، على بالكم صغيره، c'est vrai ما فيهاش بزاف عفايس، c'est vrai ماشي كبيرة بزاف، mais ولا غير هايلة. en plus قلت لكم ندير لكم فيديو عليها ان شاء الله، راني نستنى غير يولي الحال شباب كذا، تصحى الحاله، نخدم لكم فيديو عالمي عليها باش تعرفوا علاش جيت لهنا واش راني ندير هنايا وشحال عندي حنقعد هنا ووقتاش نخرج منها et cetera. donc استناوها كاع la vidéo. عجبني l'éclairage هنا، واقيلا نكملوا الفيديو هنايا وخلاص. هاد la question قال لي: est-ce que نندم لو كان نجي نخدم infirmier في كندا؟ l'équipe، كيما نقولوا حنا l'un des métiers les plus importants هنا في كندا c'est le domaine de la santé، peu importe واش تكون. ولو كان تكون infirmier هنا، دير بالك بلي راح تكون vrai بقدرك، دير بالك بلي راح دير دراهم بزاف، surtout لو كان تخدم les temps supplémentaires راح تدخل دراهم بزاف. وكاين تكنيك واحدة اخرى، c'est que ما تخدمش directement مع l'établissement، par exemple مع l'hôpital ولا مع centre d'hébergement، تخدم مع les agences privées. كي تخدم مع les agences راح هما يبلاسيوك في بلايص بزاف على ضربه، donc راح دير دراهم كثر. mais وشنو، كيما قلت لكم la dernière fois، باذن الله راح ندير لكم une vidéo على كاع les catégories تاع les infirmiers وتاع هنايا le personnel de la santé، وكل واحد شحال يخلص وكل واحد شنو هي la formation تاعو. donc ما تقلقوش كاع روحكم، راح نجيب لكم كاع les informations nécessaires على هاد l'axe. هاد la question قال لك: les attestations de solde تاعي وتاع les garants، est-ce que لازم نجبدهم في النهار اللي ندفع فيه؟ pas forcément l'équipe. هذاك اللي يقول لك لا لا لازم تجبدها la veille، لازم تجبدها في النهار، هاد l'affaire كاع ما عندهم حتى معنى. انا attestation de solde جبتها كان عندها واقيلا 15 jours ولا 17 jours ملي جبتها، donc ما عندها حتى معنى. لازم برك تكون attestation de solde من عند البنكه اللي تقول باللي voilà le garant ديالك هاوليك عنده هاد le montant في ال compte ديالو، donc ماشي لازم تجبدها في النهار اللي تدفع la demande ديالك. هاد العفسة ما تخلط لكمش l'équipe. le dossier financier، والله يا l'équipe غير ما كاش عفسه logique وسهلة عليه، لازم برك تستفوا مليح وتخدموا مليح ويكون bien stické ويكون باين ويكون lisible l'agent، باش كي يكون يقراه ما يكون عندك حتى problème في ال refus ديالك ولا في l'acceptation. هذا ما كان. كيما نقولوا حنا le dossier financier c'est la clé numéro 1 pour la demande de permis d'études، mais لازم برك تتقنوه وتخدموه مليح. هذا ما كان. la question هذه تعاود بزاف، قال لك: est-ce que يا كريم كي نجي نبلوكي ال semestre الاول باش نروح نخدم، باش موراها نعاود ندير report de session ونعاود نقرا في ال semestre اللي موراها et cetera؟ باش تكون على بالكم l'équipe باللي قانونيا ما عندكش ال droit دير هاد العفسه. علاش؟ parce que يقول لك باش يكون عندك le droit تخدم 20 heures par semaine en tant qu'étudiant، لازم تكون تقرا، شغل les cours تاعك تكون فيهم à temps plein ولا في les congés autorisés. واش معناتها؟ معناتها كي يلحق الصيف par exemple يعطيو لك شهر congé، فهذاك الشهر تاع congé تقدر تخدم à temps plein، وكي تكون تقرا تخدم à temps partiel. قبل ما تبدا القراية. ما عندكش droit تخدم، وكي تكون في un congé كيما نقولوا حنا ماشي autorisé ما عندكش droit تخدم. Donc هاد العفسة ردوا بالكم ليها، c'est un point très important. ماشي على جال الخدمة تريسكي حياتك. Déjà انت راك لحقت لهنا، راك غاليريت باش لحقت، راك جوزت كيما نقولوا حنايا العجب باش لحقت لهنايا، ومن بعد تروح تخسر كلش. علاش؟ Parce que حبيت تخدم، راك شايف؟ تما ردوا بالكم مليح لهاد العفسه، c'est très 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 important. ال question هذه قال لي كريمو دكتوراه ما راكمش كاع تحكيو عليها. C'est vrai، دكتوراه كيما نقولوا حنا c'est quelque chose de particulier، c'est pas la même procédure. ماشي شغل باش تكون admis هنايا في cycle de doctorat، c'est différent كامل. Mais اذا كتب ربي ان شاء الله ندير لكم une vidéo، اما عندي des informations nécessaires، دوك نزيد نكوليكتي لكم ال maximum des informations ونخدم لكم فيديو على الدكتوراه. Donc ما تقلقوش كاع روحكم l'équipe. كيما هنا في كندا un métier اللي طاغي بزاف هذا طاكسي، ماشي livraison ولا Uber ولا taxi، les taxieurs طاغيين l'équipe. وكيفاش تقدر باش تخدم taxieur؟ هما هنا عندهم licence، هذه عفسه شغل exclusivement جات شفتها راني حاب نحكي لكم عليها. عندهم licence اللي هو le permis d'exercice تاع le taxi. Donc هذاك le permis d'exercice يعطي له ال droit لل taxieur باش يخدم. انت صعيب ولا presque impossible باش تجيب هذا le permis d'exercice. Donc généralement الناس واش يديروا؟ يخدموا sous une licence d'un taxieur، يعطي لهم un pourcentage وهما يخدموا بلا licence تاعو. Donc تخدم باسمو mais شنو تدي pourcentage. Donc يعطيك pourcentage موش تدخل، généralement يحسبوها 40%. الا حبيتوا هذا ال sujet نزيدو نحكيو فيه اكثر، قولوا لي si ça vous intéresse هذا le sujet، قولوا لي في les commentaires نزيد نحكي لكم عليه اكثر باش هكا تفهموا exactement كيفاش الخدمة تاع الطاكسي تمشي et cetera et cetera. La dernière question اللي نختموا بها اليوم، يقول لك يا كريمو est-ce que الناس ولا نتوما في كندا تكرهوا الثلج والبرد ولا normal؟ هي باش نقول لك normal وجميع واحد يقول لك normal يكذب عليك، parce que الثلج شغل من داك يدك شغل حتى وين تمرض، شايف؟ La peau تاعك تبدا تهلك، لازم vraiment les crèmes وكذا وتخبي يدك ب les gants دائما. Mais ماشي عفسه لي obstacle كبير ولا اللي ما تقدرش ديبلاسي على جالو ولا اللي شغل ما تحبس الدنيا، non، parce que كاين ال matériel، كاين اللي كيما دوكا هاني ب veste خفيفه. علاش؟ Parce que راهي 10 15 degrés برا دوكا، شايف؟ Mais وشنو هنا الناس يكرهوا شوية généralement. علاش في l'hiver؟ Parce que ما كاش الشمس بزاف، كي ما كانش الشمس بزاف ما كانش vitamine D، كي ما كانش vitamine D la productivité تاعك تنقص. راني دخلت لكم شوية infirmier كدا les techniques، mais généralement شغل même هنا les Québécois ولا les Canadiens généralement بزاف شغل بعيد شر عليكم يمرضوا، يقيسوهم des dépressions et tout. Mais vrai قوة يا اخو، واحد ما يكذب عليك، manteau d'hiver ديالك، bottes d'hiver، les gants ديالك وتكل على ربي. كاين les raquettes، كاين بزاف les activités في l'hiver. Donc vrai انتيك en plus 4 شهور ولا 5 شهور وتجوز. دوكا رانا في mars، avril، mai ان شاء الله تعاود تسخن الحاله. À part ça يا les artistes الزينين، انستغرام كريمو كالعادة نديرو فيهم les lives، ريبونديكم على كاع les questions تاعكم ان شاء الله. كاش حاجة ولا كونتاكتيوني. ما بقى لي غير نقول لكم يا les artistes و les artistات من صورة راسي اتهلاو في روحكم بالبزاف. هيا.